IHMS. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وركزيد كدرخو IHMS جيسنا اتساتي ورورا جولها نمتك أنا كلاحتكم إني بحمس يخني متكي دنبيم ورسكي وروراج. أمسو زيغليو زيك يسال أطروتو تساعدو زيك تبي موارا إتيك بازالنا تاريوسني رئيس كيسي أوردين بدري أتيوكم سهر اللغة سينا كتب ملك عليك كتير دوري حلو بايتي بزيت تمانا بي هيرا نقطة آمتك أتي درجة بسبتا همور واسزانيو ظلمية تيساس بالدرجة لأي بيك البورد مدي جزوه تسماها هريوسني بيدا هواسوك أف آفيت قولبوت ونس مخنزوم تقلتها تنتان أدلي هيرا ومتبات بي درري بردو بيزالونا تسماها إلسالة جورس كي ورورا يسيران تيو متخيط البيم كم سورتي ورورا جوفين شاتت سانس أم أمسو زيغليو زيك يسال أطروتو تساعدو زيك تبي موارا يتيك بازالنا تمهريوسني رئيس كيسي أوردين بدري سينو نيوتي سفر زينيو زي إيقل نبي وقت بي ميقل سي أفاقونو امتحانا جستو بيك الهزاي إتيوبيا دا زينيو يدام سيزالو زي تحسيب أنزاخوت إسوبيم كدير صوبيم زي تناهوت هدف ملحدوا أنزاخو الخانة جريل زال تحسيب انتا يتحسيب أخزال نبيو زمان باهي لزال المخنزوبي يجينك متفتح زال أساس صوبي زي متهرارك أراو زايد بمزقحما دموم دا وزوزي حق فزيك نزالا زي تحسيب مكفت بينتا زي سلام وزير بازيني بيواري سلامي سبتي كتلي قانون لعينتي تقدري كتلي ومهدي متكهلي تخرلق كتلي چال بجيه كش تياج موشا بيمترقبل أمت ما بين بيمت تماما وامد تنانب عدا ومليك أبي يوافقو زالو تهورو تاش لتقديم بيمشا درجة بيحلي مستقيد فركي زال تقوى تحسيبو مچي خلوم قديم إشوتين تا يومن جحلي مهدي داي هوازو زبي جهرقو أميرقي ليت زي شرطي وازبات حاجاش لأي بيك هواز بندر بميقل كله دا هواز مشا درجة بي قبور هيركي واميركي الراجو يمهري كتمش خنتي اجي تخلقو بيمترقبل زمان اجستو بيزليك نيو قدور عمري زت هيلك اقدراي سينيو دا هوازي نيوازي بات جنكي ازيو افقو نسعا نتسامتي ممد جيبل بي ابي جو تمست اممت هيرارك فرقي اجو مت فيرارك بي وامد انانا بي مفتح آدزي نيوزيك موشي مش بنحل يبازت لي هذا بيقرب بيهوسني زين رئيس كيسي أوردين بدري زد قبل يوزي أبي جود جهاج بي أخا وقت بيزيبان نيوت إزوزة ترخبه لي مينا تجاج وانا سرياجو ماك إراه بيوا موارا قرب دلي سلام واق عنو لعينة زايد بي جهاي سينيان تيو يليت أطبي أم سينيا سي جاهي قاين زليلا مخنزو بي أخا وقت بيزيد تيغلا زيك سيك يحسال أطورت واتسعادو تو زيك تبي موارا يتيك بنحل بيت بيمتابيك بي أسينانو مخنزو بيم حسني زين بيزيد تيغلو زي سلام زي أورتي دادروتوا ديمقراطية چخلو دلاغا زيك تبي مليت علي نيوتي تاخزو مجزي دلاغا خونتي زلخان بي بجي سمو دلاغا چوزيت كبدا مخنزو بي دفن حسني زين أمتو كما ميتاك مكانم مداي بي يدلقلي يميچل بازين بي واري سلامي سبتكوت كانو لاينتي قدري كتوها مهدية متكهالي تخلقي كتلي سيكراب زين سامو نتواتا سهر اللغة سينا كتب ملك عليك كتير دوري حلو بايتي بزيت تمانا بي هيرا نقطة آمتك أتي درجة بسبتا هاري لغة حتى في كونسل ورهي هيرجو أميركي زوم أمحرها حتى في كونسل زو آكي أجوار لغة أليماجو متخاتت بي آمت بيك أدليزيت إساس زي خانس هاري اللغة ليك أتلاي بي محتف بيس بلبلات دلاغاجو يمهري زالك ألها بايتي زو هاري يوزني آدو قراسو زيارنت إدار بي لغة دايركتور جيسي أمير ألياك الهاري زاقها مترخب دي جنسي بحزيناريو كالحتي بي أماسينانو بيك أكزالا خونتي بي لغة زو هيرا نقطة المنبرتي زيوزت كتبو دايركتور زو لغة زو كله كفليك أتليوا لغة جو أكزالا أوغبي هلوف مونيالي زي سبتا متيك أتلاك أتاجوتي نبرازالنا تم انتزسينانو يم لغة زو درجة ومليك أليك لاكي دوري حالان بايو يحتى في كونسل زي سبتا هاري لغة هيرا نقطة متيك أتيه الكسوم أسرى سيدستي خنزالنا زي تيمة خانس أحد بلاي خدمي ستولي فركي زالاج مخنزيوم انتزكنو لغة زو تأبيا زو بخازوزات لحدو السالا مخنزو بي هيرا زو نقطة أجمي بيك أدالي زيناريو كوزيت قد حيس الخانو بي عادك أدراو تحسيب استو زي سباج مخنزيوم زي سينانو دايركتور زو بوليسي زو مسبسو بي مترخ بالي فركاز الفايدة أكنو
أحد لغة ملو تحسبو ماشي حلي حرفي قانوناچو هاچوكتي هرگيزاچو متواقر بيملأي هيرزو نقطاچ منبرتيزيو ملو النسوليم كديرات تاجوتي نبرازالنات انتز سينانو حرما يونيفرسيتي أستاذي دكتور بحر آدم مي تحسبو يسادالو حر اللغة بيك أد كتباي سالو مخنزو بي زيتوني حالت بي لغة زو مليك أليوات تحسب زو ملو نت بي ماشي حلي هيرزو نقطة بوليسي تأبايتي زو كدير أتاجوتي نبرازالناتم أسينانو يزي سبت هيرا نقطة بوليسي هاجر وقت استبشوت والي خونكوتا درسي هيرا بيت أب إيخون زالو كتاباج بيواي مسلي زالو نتيجاش لاي بي إيشوت والمونيبي كل ديلاغا كفوي ميساب لي تقديم تبتياج متكمل زومبي روزو بيزي ترخب معلومات يردل همورو أسازانيو ظلميتي ساسبي درجة أيكل بورد مديجة زوتقنا انتو شاشوي جاش لاي بيت مهرسال ظلمي ومتكيرلي على مكوف درجة بيمش أمت بيه درس رامست بيلا واساسيت قدر زال زي خانس هدف سوم همورو أساس موشبيه بورتزال ظلمي ومتكيرلي سبالبلات إشو تاج بيه بيجوت متر خبتي بيمنتا بازين إثيوبيا بيمي بيجوت متر خبتي مويت قدر زال يخني ماما خزو من دو شاشوي جاش لاي بيه بورتزال زي همور ظلمي ومتكانن التي فرقم مش أمت بيه انتو شاش مويزيت قدر ساي انتو شاش أينت إهتنات مشتنات وولدنات مسينا زلتا هاللي يدي سال دلاغا الترخبام يلي مراتي خنزالوم كورونا فيروس استخلق بيرلي غاروست بيبجي انتو جايزي همور ظلمي زي بورد بيونت هريوسني بوليس كوميشنر مكتب غار مسؤول لمين انسبكتر أبا بشوار غايسينالو انتو جاي ظلمي أنزا ظلمين تايل زال جوكتي بيهولف سايا إشوت بيدلاغاج التي دلغو غير انتو جاي ظلمي ومناقصوم خانامت كانن تأبي أسانتم أسينانو همور واساس مشبيت مهرزالو ظلمياج إنساني حقوق ظلمي خونو مايت كيبكوت علم حقوق كهلم يردل إثيوبيا زي همور ظلمي وما تخطر لي علم حقوق كهلياجو أست أموش بيدي بام مغاس هاكم ميغاج بزي همور ظلمي ما بورد قانو مدارا جريمانت بيم تجيبلا يخني مام أخ وقت بيجسي درجة زي بورد زي همور ظلمي زيت سيلما زيلما يزاهر موج أما قانو لي مقرب بيه أكا زي تميرت إيغن يكوت موشالي كبلا منبرتزو زي غلط وحريوسني دمم غوز كهري جيسي أيوب أحمد من تيو جيسي أيوب دي بابي مسيقل تقتبي اندو جايزي همور ظلمي زي بورد بيوسا وقت زوبي كيم كانو مهرما أتخيسي تحكيم أبي هاسوت ألتي مهر ليوغير أيام زي دبلوك اسي بي ساتلك أنفس ليسيو بين بريزالو هجاجي أمسالو مخنزيو بي أكازي تأدلي مغنيالي تأبي ياشالوم بايو يم مخنزو بي ظلمي زي بورد بيو اندو جاج وقتن زو كيم كانو كام مهرما زي بورد بيوشي إيو ظاهر بيمي مزال بيو نتوم أكانو زي همور ظلمين دو جاش لاي بيت خطلا زلزيك أمواسينك البيتات إنوت بيتي بها داي حوازي ضرورة زولاك مخنوزو بي كلو داي حواز فصلي ميس بنيال بايتي بي حكومة باهي دلقي كتم جيسي أيوب أتهبرو جوغل حكيم غاربي ظلمي زي بورد بي اندو جاش حكيم تفاقدو تيرخبو بوزالوا هيتفان إبارو تيرخبو بوزال فصلي دلاغي دكتور أجلا جلال الدين حكيم غارزيو بي بجي اندو جاش ظلمي بورد بي ميدي زالونات كالتوما لوي بي ميليكو اندو جاش لمينات بي ظلمي زولي فديازي خاناج مخنزو من تسينانو سلميزي بورد بي انتشاش حكيم غارزو بيم حكيم أبي هاسوت بيميكل يتخيشو زال دوا أقربوتاش بلاش بيرخبو زالوناتهم دكتور أجلا يسينالو سينك البيتات إنو زي بوردي بيكوت سري زيك إرحالت بيخد ما يستط يزال مخنزو بي أيزي همور ظلمي زي بورد بيوسا إندو شاشفت أم بكيم حكيم غار تفاق أدوت تأسيس مديجة بي أتخيش حكيم تفاق أدوت إباروت منسا زال بيونتهم أكانو هريسني بيداي هواسوكوف أفيت غولوبوت أونوس مخنزوم تيمدا تخيتاي أهد وهريستو بيوسني زو بيزال داي هواسوكوف أفيت غولوبوتو كيم 50% مليك علي يدلقي بيزال نتوم تيمدا هريسني بيكو تلفازات إيميلاتي بيميقل مسيجل تيقل مكو تلفا أسرا كوت ميلاتي بي كيمي شو زيبو أداي هواسوكوف أفيت غولوبوت أخا وقت بيساسا كوت بورسنتوم بورد متر خبال يم أونوس مخنزو بيلاك إنك نكتي برنامج مميهر لوا غولوبوت سو 50% مبورد ليوسني زو أفيت بيروت أبتي مكمل تزوم التوقع يبم هريوسني داي هواسوك أف أفيت غولوبوت سوسم يترحيوك أماج بازيت مهارس سوسم زوم سامتيوسني زوهي غير إس كستي مصر عبد الله فيت إباروت مرخب إنساني حقوق مخنزو بي متعور بيك أجيجر غار لأيبيت التلزا أفيت إباروت فاينانسي وروخات تخبي مليك علي أفيت غولوبوت هيرا لمينات بيت كيكل زالناتهم أسينانو
ሶሶም ዞቢ ኮትል ፋስራ ኮት በጀት አመት ኪማሎቷ ኮትል ፋስራ ሽሽቲ በጀት አመት አቡ ረዚቅ አርብስ ኻነስአ ኪማሎ ሶቢ ሁስኒ ዞቢ ኢላኻ ኢባሩ ሶተናፋይ መኽነሊዚ ሰጀላ አግቡር አሲር አልፎ ሀድ በቅለዋሱ ተስራዛት ኢዚ ኻነስአ ኮት አሲ መውረዳች ቤዋ ሽሽቲ ደርገ ወረዳች በሙጢ እሾት ዋሊ ሆኒ ለዚ ፈረከነቱም እንተዚ ከሎ ይበም አቡ ረዞ ሳሳ ኮት ፐርሰንት ሙጢ ጉልቢዛልነት ሀሪውስኒ አፌት ቢሮቢ ሐኪም ተፋቀዶት ኢባሩ ዳይሬክተር ጌሲ ኢልያስ ዮኒስ ገለጥማ ሶፊ ወረዳ ቤዜ ተርኸበኪ ማሎ ዚግዚግ ያይሰል መኽነዞ መሰኑ ተኺታይ ዲላገቢ አግቡራ ችልቂው 65% መቡረት ቢ ሰለኤገሉ ሀረት ወረዳች ቢ 50% ይሾቱ አልሞሽሌ ታሳስ ስራቆት ቢ ኢላዋ ጥርሳሳ ኮትል ፋስራሽቲ ሚላዲ ኒክኒክቲ በርናምጅ ኩሉ ወረዳች በሚት ሚሃር ሳልናት ጌሲ ኢልያስ ዮኒስ አሰኑ انت لهيرا ومتبات بيدر برضو بيزالونا تسمع هريوسني ليس أداب واديتيت انت ان كوميشن تراو دايركتر جيسي محمد عبد الله على موقف بيسالو تاجو مكيك البيسي نوزل كتبهم عمني شالت انت اللي فديه مخنزو بي بوليس اكبراج بيجوتي نبريوما دلاغزو اكزو بيتوات او كت مقبرتزو غيرغار يا شالوم بايو سنيزو بوليس كوميشن بينيوت دلاغ دايركتر كوماندر يشت لا كبر غرب زودلم بوليس اخلاق زو بيتاي هوازو بحزالا تراو زيك مخنزو بيم لهم بيت انت اللي فديه زي خونكتوها ادلي هيرزو زي تبات كوت موش زو غرب دلي مقبرتزو امنيك اماش لي مسد زو فايد زالا مخنزو غلطما لوي بيم ليس اداب واديتيت انت ان كوميشن بيزيت تغل دينات مسجل إشوت لي بوليس أكبراج بيجوت ينبرئ كتم يا شلبايو يوي مسلو مقبرتي أجوسني زبيت خبزالو إسبل بلا سيكتر بيرو يشبه ورداج به على موقف ديد انت أن مويو نكسل به جستي بيزال نزق أنو كوماندر يشتلا انت أنو زيمت لا تاسم مدجة بيشال زو بيزالاج انج أهلي دير أتاجوت حلام بايو يبم أمنيك أماش لزي ستا مقبرتي بي كوت شي أجيت كيك الالوم بايو أكبراج أمتي أساس يوزيك موشبي زيميشا يبارو سيوز تكوت متفيرك انتان بايو أدلي يدينا تسعدت المنبرتزو زيباد اقتصادي ودرر موشا أفيت أمزل تزي اقتصادي هيري نبريكوت موشا انت أنا هنا شمت قلت تيزي خانوس وقت بيو هادي لاغ بيتك بزالو المتوادا انت اللي هادك أم مخنزو أبيجنا زايو مقبرتزو بيزي سعدو حسنيزو بوليس كوميشن بيتا هواسوك اوف بوليس دايركتر ليميني سبكتر محمد عبد الله انتيو على موقف درجة بيزيد قدر هادي ديد انت أن مويو أساس موشبي جالا زوبي نكتوا بيجوت مخلق بيهريوسني ليس أداب وادي ديد انت أن كوميشن سبال بلاد سيكتر بيرو يجبح بان الهرقو أميركي بيم يقدر بيت رخبال أركض سيد قدرخو أيش مسيجي سنا هريسني كوفيد سرازات إن وقت يخونتي نكسل بي مويا سرازات إن هرتين هريكو تلفاس راشتي بيزيوت معلوماتهم ندم بخوزاني خنال مويا سرازات إن هرتين هريكو تلفاس راشتي ميلادي بي لابراتوريا بيحسو زانيا يسوت لابراتوريا بيحسو زانيا يدمون بيساساسو تلفاوا 50 زاتين سبت بيزنتياش مويزو بيحد أخو وقت بفيروس سوزال بياج أربين حمستي نتوزو بيزي ماجيش مويزو بيششتي نتوزو بيزي ماجي دومون بهذا الفاسات تبقلو سبينا ساعتي هياسيو لفسايش مويزو بيسفر هياسيو بيلفساي دومون ب50 ساعتي نتوزو بيزي تلهدو مويزو بيسفر نتوزو بيزي تلهداج دومون بيكوت الفاسو تبقلو أسرع حمستي مخنزيو موي أسرع زات إنهارتين هاريكوت الفاس راشتي ميلادي بيهريوسني أفيت بيروزاج أو معلوماتهم يردل دل أركض قدرخو أيش جايسنا تساتي ورواراي سنام هي في مسلونار أي ورواراي سنا لاي بيوا برنامج جايسنا لاي بيسا لقراي أشخو لخشخو أزيغالا شخو أيش ميو داكزو بيكا باتلونا وكيلا تبرخو كتا أيش يوتيوب شانلو سبسكرايب موشابه ويوي معلومات جو تتخي تاتلوكت أفراخ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
IHMS